السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ Ça va, vous allez bien؟ غادي نوري لكم. Señorita Vanessa, l'association. راني في Consum، راني في عند Consum، voilà، وغادي نوري لكم à peu près les produits، voilà، اللي كاين. هادو مقارون تاع الكيف، voilà. Bon. Ça va. كلشي كاين، شوفوا. Voilà، كان هذاك هذا 0.98. هادو c'est des caldos، يعني شغل كي soupe تاع ال pollo كيما، voilà. كاين هنايا كالامار، voilà، نوريكم à peu près ال thon، ال thon كيقولوا له melva، melva. هذا تاع ال saumon وفوق تاع، كاين كلشي. وهنايا كاع les produits à base de tomate، voilà. عندكم 0.95، هذا 3 ب 0.81 centimes pour les pâtes و voilà، 1.67، voilà. هذا مليح، هذا 1.35. على بالكم زادوا شويه في السلعه، voilà، voilà Consum. Bon، نوريكم الروز. Bon، الروز تحتاني يدير 1 euro، 1.35، 1.49. كان تاع 0.90، تاع 0.79 هذا الروز، voilà. كاين هادو 0.99، 0.99، وكاين هادو moins cher 0.79، وكاين تاع 0.59 تاني، تاع 0.60 سنتيم، 60 سنتيم تاني. كاين تاني garbanzos، حمص، كاين تاع 2.54، كاين تاع 1.90 le kilo. وهنايا راكم تشوفوا 1.35. هادي pardina، هادي حلوه هادي. وكاين هاد هكاك 1 euro، je pense اسمها rápida، يعني طيب في الساعه، 1.72. هادي تاني طيب في الساعه، راني مجربتها. وكاين لوبيا الفوقاني هذيك الحمراء 1.90، ال paquet فيه 1 kilo je pense، voilà. غادي نوريكم و la farine، كاين les farines هنايا، voilà، la maïzena، maïzena 1.60، بصح كنت تدي deuxième paquet ينقصوا لك، voilà. كاين كلشي هنايا. كاين sans gluten، farine sans gluten، sans gluten. هنايا تاع انا rallado اخويا، كيفاش يقولوا، la chapelure، la chapelure، بصح فيها ال persil وفيها le يعني l'ail. وكاين 100، voilà، 100 دي 0.85، بصح كبيره هذا. Bon، الصحه. والفرينه 5 كيلو ب 1.95، voilà، voilà، 5 كيلو ب 1.95. عندك كلشي هنايا، نوريكم غير à peu près باش تدو فكره، باش تدو فكره ان شاء الله. كان le vinaigre de manzana 0.62، ها تاع de pomme. Bon، كان تاع هادو، voilà. الزيت، بغيت نسقسي الزيت est-ce que بصح زادو فيه ولا لا؟ لا، c'est vrai، زادو فيه 45 سنتيم. الزيت هذا كان يدير 1 اورو، شو زادوه 45 سنتيم، زادو زادو. وكان تاع 1.53. وكاين زيت زيتون تاني. Bon، كاين و aceite d'oliva 3 euros، entre 3 euros 20، 3 euros 50، 4 euros le litre، hein. كل واحد كيفاه. Voilà، هذا تاني زيت زيتون le moins cher دي 3 اورو 20. Voilà، وكان تاع 5 لتر، هما تاني جابوا 5 لتر، 5 لتر. Voilà، بصح الزيت زادوا فيه، زادوا فيه. نديكم جولة تشوفوا هنايا. Voilà، هذاك الحوت ال faux merlan يدير 3 اورو 75 de faux merlan. هذاك مش عارفه في maquereau وقيله، لا، cabaya، cabaya 4 اورو 95. هذا تاني شباب، هذا شريته هذيك النهار 3 اورو 75. La dorade تاني 6 اورو 95، مش عارفه le kilo ولا الوحده، je ne sais pas. 6 اورو 95 تاني je pense الواحد. Voilà، هذا حوت يبيعوا فيه consommé. و les crevettes، شوفوا les moules ماشي غالي، 2 اورو 45، شبعناه les moules. 4 اورو 14، زعما هايل. تما تشوفوا sépia 6 اورو 90 le kilo bien sûr. Voilà، و les crevettes 14 اورو. كتشوفوا غير باش نعطيكم فكره. بصح اللي بغى الحوت يجي الصباح. كان la sardine et tout، la sardine entre 2 اورو 50 des fois، 3 اورو 50 des fois، ça dépend، 4 اورو، ça dépend. Bon، هنايا les produits اللي كاين، كاين كلشي، les produits تاع les machines. Bon، هذا مليح للكسوه، مليح هذا، ما يردش الكسوة حرش. Voilà، Ariel فيه شحال pour 27 lavages. انا ما نشريش هذا، نشري le moins cher، ما نكذبش عليكم. هذا تاع مارسي entre 375، يدي 3 اورو 75 مارسي. Voilà. Bon، انا جيت chercher la béchamel. Bon، كاين كلشي، la gélatine، tout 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 tout, tout. هادي كلشي فيها. Les bonbons، les bonbons 75، هذيك تاع الحار 1.55 le paquet، 1 اورو. كاين فيهم الحلوف، attention. Oui، MMS هذاك تاني MMS 1 اورو، هذاك الصغيرة والكبيرة 2 اورو 49. شوفوا la confiture 0.98، بصح تحيا la confiture تاع الجزائر. Bon، كان واحد الماركة شابه بصح ماهيش هنا، دوك نوري لكم. بصح هذه تاني شابه، هذه la marque هذه تاني مليحه. C'est هذه شابه على بالكم، ميلوكوتون. Voilà، تاعنا فيها شوية الحموضيه هذيك un peu acide. Bon، كتشوفوا شوية تاع noix de coco 0.72، غير شويه، فيه 125 غرام، 0.72، 72 سنتيم، ناقص على 1 اورو. كاين كلشي. كاين هنا les amandes، ça va، les amandes 2 اورو 10، 2 اورو 10، 125 غرام. بصح ما تشوفوش هنا، كاين les marchés ومن بعد نوري لكم ان شاء الله. Voilà، كاين les crêpes préparées، كاين هادو تاع les sirops de caramel et tout، 1 اورو 28، 1 اورو et cetera. انا كنت ندي هذا، غادي ندي واحد باش ندير طورنو. Voilà، انا ما جيتش نمشي اليوم، جيت في حق باش نوري لكم، خاطرش وحده سقساتني قالت لي وري لنا l'habit comment c'est. Bon، هنايا tout ce qui est en boîte، والله ملاح، انا des fois j'achète. Voilà، هذا ميلوكوتون شباب هذا، على بالكم 0.89. ما عندكش les fruits تشري هكا، تقدر ديري به jus هذا ولا ديري pour les enfants، 1 اورو 50. هذا sans sucre، sans sucre. وكاين هكا تاني تاع الاناناس، enfin كاين. Bon، هادو les biscuits، كلشي biscuits. كاين تاع les enfants 1 اورو 55. Voilà. هذا اللي نشري انا قطرية 0.75، هذا 75 سنتيم. voilà، كاين تاني، كاين غالي وكاين كيما هذا مليح. Galletas mini cookies، هذا تحت وقيله. لا، هذا 0.55 pour les enfants. كاين de tout. ميلكا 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 ميلكا، 2 اورو 19. هذا كاطو تاع ميلكا، voilà، 2 اورو 19 وقيله. لا لا، واه، je pense، واه، 2 اورو 19. كان كيما هاك ثاني، voilà. Enfin y a de tout. هادي يقولوا لها تشوفي، ومن بعد نفهمكم. C'est horchata de تشوفا، horchata، انا يقولوا لها horchata. Y a de toutes sortes de horchata، بصح مليح تشروها في horchatería، voilà، تشروها برا خير، كيما كافيتيريا ويصنعوها احسن، voilà. هذا الحليب ال vanille. Bon، les jus pour les enfants، 1 اورو فيها ستة، راكم تشوفوا، 1 اورو 09 سنتيم. وكاين هادو، y a toutes sortes، bien sûr. كاين هادو، les prix varient، تشوفوا entre 32. انا نشري تاع 2 euros et quelques، c'est tout. La crème كيما هذا، voilà. لا، هذا شوي غالي، la marque Nestlé، بصح كاين كيما هادو، voilà. Bon، هادي c'est la charcuterie تاعهم، voilà. هادي consommé، voilà. وكاين اللحومات، بصح حنا ما نشروش. سامحوني، مانيش نهضر غاية parce que j'ai mon masque، voilà. هادي دوك نوريها لكم، هادي يقولوا لها gazpacho، تعرفي شابه، نبغيها، gazpacho d'Andalousie. هادي شابه، gazpacho، c'est comme du jus de tomate وخلطوها مع le jus تاع الفلفل وتاع الخيار و enfin بزاف صوالح، ça dépend كيما تبغي، تبغيها naturelle بالطوماطيش غير وحدها ولا كوتريا نبغيها بال، voilà. هنايا 0.85. هذا تعرف شنو ولا السلق، acelgas. كاين السلق وكاين الاخر تاع acelgas espinaca، voilà. كان تما، voilà، نوري لكم à peu près. كاين الحوت، والحوت تاني مليح، على بالكم الحوت، y a de tout. الحوت congelé، هذا كروفيت 8 اورو 95، زعما tu peux te permettre. وهذاك الصغير 4 اورو 25، tu peux te permettre de temps en temps، مليح. واو واو. ما كاين صوالح لي انا، كاين صوالح اللي نبغيهم وكاين لا لا، voilà. شوفوا la marque Pescanova، هي une bonne. كان merluza، le merlan، وكاين Pescanova، هذه ماركة مليحه، انا نعطيها لكم الرسم منا. هذا filete de lubina، ما نعرفش qu'est-ce que c'est، 3 اورو 75 je pense. ال paquete وقيلا فيه زوج، voilà. كاين حتى les coquillages خليته، وكاين في la dorade، la dorade 3 اورو 75 l'unité، bien sûr. Filete l'emperador، هذا l'emperador غادي نقول لكم كيف هو l'emperador. هي من بعد نقول لكم l'emperador. يا ربي يسمى l'emperador، عباك ننسى، ومن بعد نقول لكم. يجي عنده comme une ici في، هو غالي، ما في الجزائر غالي بالبزاف. يجيكم عنده une scie في bacalao. Bacalao الشباب، دوكا نعطيكم une recette. هما ياكلوا بزاف ال bacalao هنا. شوفوا اليكونت ولا اسبان، bacalao con tomate، ياكلوه بزاف بزاف. Pescanova قلت لكم، ها هي filete de merluza 6 اورو 45. وفيه هذا فيه شباب، وكان تاع corazón، زعما le cœur تاع le merlan. كان كلشي، كان حتى les petits coquillages، راك تشوفوا، كان كلشي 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 كلشي. وهنا شوية verduras. Bon، هذا consommé، ماهوش كبير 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 ياسر، ماهوش كبير بزاف. وهنا c'est les fruits. بصح هنايا عبالكم قلت لكم ما كاش كالسوق، اللي يبغي يصرف يصرف في السوق. كان بطاطا هنايا 4 euros 79، presque 1 euro le kilo. مليحة بصح جديده، nueva كما يقولوا هما، nueva، فهمتوني؟ voilà، انا عندي في الدار، voilà. بصح اللي يشري يشري في ال marché، الخضرة من الاحسن يشري في ال marché. Vale، voilà، je vais retourner. غادي نحوس على la béchamel. انا جيت باش ندير، pardon، voilà، para cocinar. يا دوك نشوف la béchamel. هذا نعرف نديرها، بصح ماني مقلقه، غدوه ما عندكوش عندي بيشاميل. كان 1 euro 99، شوفوا، 2 euros presque. C'est pas donné زعما. C'est هادي nata. غادي نشري وحده هادي ومن بعد هادي اللي كنت نشريها بزاف وقيله. شوفوا في les vidéos précédentes، نبغيها، مليحه. غادي نشري هذا quesito، هذا شباب. Voilà، غادي نشري para cocinar. Non sais، non sais، ما عجبتنيش. وقلا نديرها في الدار وصافي. نشري الحليب ونشري فرينه. هادو شا تقدني؟ هادو ياكلوها غير هما، غير واحد، تقدنيش هادي. Voilà، دوك نشري الحليب، نشوف ابي. Bon، هنايا كاع voilà، كان كلشي 2 euros 90. اللي عنده دري ولا زوج معليش، بس اللي عنده بطايون 4 ولا 5 كدير لهم؟ ما يقدش. هذا شباب، شوفوا كاع نسيت باش نقول لكم هذا والله لا شباب، tortas de anís هذا والله لا هايل. ندير واحد لولادي، très très bon هذا. يدير 1 euro. الصباح نبغيه الصباح. هادي c'est des bases de tarte، 1 euro 85، مليح. شوفوا كاش anniversaire، ها ما خم ديري، ما تكسري راسك، قسمي. ها هادي la base de tarte، شوفي مقسومة على 3. شوفوا هكاك ديري anniversaire، تشري كيما هذاك اللي شريته، هي عندك 2 euros، 2 euros 50 avec un fruit، ولا ديري un fruit، un kiwi ولا هكاك زوقي، ولا ديري un peu de chocolat، un peu de chocolat وصاي. القهوة هادي l'or دير ماشي مليحه. Voilà، l'or دير 3 euros 40. Voilà، هادو انا نشري كيما، بصح هادي انا ما شريتش، 4 euros 25، بصح فيها كبيره، فيها كي يجيك الضيف ديري له. Voilà، هادي تاني مليحه، هاد القهوه، هاد la marque تاع القهوة دير، لا هادي غاليه، je sais que بونكا غاليه، بونكا 2 euros 45. Voilà، وهادو les petits prix، 1 euro 64، 1 euro، voilà، 1 euro 64. وكاين هادي اللي ارابيكا وقيله، c'est sûr ارابيكا، 2 euros 29. هادي بونكا مليحة تاني هي و l'or. Voilà، l'or avec هادو c'est voilà تاع كولومبيا، تاع la máquina، تاع la machine. Voilà، وكان اكسبريسو هادي تاع هنايا تاع consomme. كان des jus، toutes sortes، les jus 0.69، من 0.69 حتى 0.87، حاصل 1 euro 10. هذا هايل، هذا هايل، 1 euro 10. شفت عند وحده حبيبتي ما ديك النهار راني نشريه. Voilà، وكاين des marques qui sont pas chères، ils sont c'est là-bas. Voilà، وكاين écologie اللي voilà pour les jus pour les enfants. زعما هنا تقدري، c'est pas cher pour les enfants، 1 euro 20 pour les goûters وعلى بالكم. Bon، غادي نشري الحليب، غادي نشري. Bon، هنايا sont les couches اللي ربي زعما كاين. بصح quand même c'est cher pour 1,49€. Tu peux, شوفوا صوالح هادو pour les bébés، انا je préfère ديروه في الدار، c'est plus hygiénique، c'est plus تاني c'est plus surtout pour les enfants توالفوهم le bio كيما يقولوا. Voilà، كان هنايا شوفوا les toutes sortes. Bon، هذا ما غاديش ناثر. Les shampoings 1,79€ تاع l'argan، je pense تاع شامبوان هذا. Voilà، parce que ماشي نشوف هذا شابه ماغمون، شراه ولدي، هايل. هادي فيها une odeur بصح غالي، 3,50€. Voilà، وكاين كبير، شفتو قداش كبير هذا، format grand، format XXL، format دي 3,49€، يقدر يقعد لك 2 mois. وكاين la marque Dove ثاني 2 euros، 2,89€. كاين toutes sortes de، وكان تاع هكا naturel. هذا لا، هذا c'est l'eau كولونيا. Voilà، كولونيا هذه. Voilà، هذه لا، هذه je pense تاع شامبوان، لا، gel douche، gel douche. Voilà، كاين les shampoings تحت وكاين الفوق ثاني. Voilà، حاصل يلق لي انايا نص ساعة ولا اكثر، plus une heure ولا plus، باش ندير لكم لا هنايا les prix تاع les produits في Consum. Bon، في Consum تاني كاين des produits ça va وكاين des produits شوية غاليين. انا غير باش نعطيكم une idée. Voilà، هنايا تاني وريت لكم هذا صغير، هذا صغير ماهوش كبير. هما les fromages، كاين toutes sortes de fromages. Voilà، الدهان moins cher 10,80 centimes، margarine. كان كلشي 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 كلشي. راني باغي نحوس عليه. Voilà، مكاينش هنا، ما كانش، يعني نحوس عليه ما كانش. ها هو en polvo، هذا هو، بصح مش عارفه هذا مليح ولا هذا. Voilà، باش نديرهم، يبغوا المقارون voilà كيما هاك بغيت ندير لهم. Voilà، au four. Voilà. كاين كلشي، les croquetas de pollo، les croquettes de poulet. كاين هادي قلت لكم الشابة تعجبني. هادي مليحه، هادي c'est comme une mayonnaise à base d'ail، mais c'est très très bon، c'est très très bon. تجي شوية ثقيله. Bon، هادو ما نشوفهمش parce que نديرهم وحدي في الدار، نديرهم شوية لا اخر. ها هي la moins chère، ها هي دير 0.55 je pense، لا 0 يدير 0.55، ça va 6. وهذه دير 0.64. Bon، y a de tout. Voilà، تيراميسو، على بالكم كاين كلشي. كاين تاع Danette، هادي 1,79€. Enfin y a de tout. انا شريت ياغورت من دايرة فيديو من الميركادونا، دوك نوريكم هادو. Voilà، خاصني ندي الحليب، ما ديتش. Limonade 0.53، كولا، بصح كوكا كولا غادي نقول لكم شحال دير. كوكا كولا تاع 1 لتر 25 دير 1,38€. Voilà، هادي كيما نقولوا حنا صغيره. وكاين هادي، وكاين كولا هادي الكبيرة دير 0 je pense 60 centimes. Voilà، بصح ولا ديتي deux كوكا كولا وقيلا c'est moins cher. Bipack كان كوكا كولا 3,16€، 3,16€ زوج. Voilà، هاكا تشوفوا. حاصل كاين تاع هادي 0.60 كيما الاخرى. هذه شابه، هذه هايلة surtout في الشتا. Voilà، كان فونتا، كان كلشي. Voilà، انا غادي نشري الحليب، la leche، الماء حلو ثاني je pense، الماء حلو، agua minérale. Oh pardon، l'agua minérale وقعها 0.73، 0 8 لتر، 0.73، 0.73. Bon، غادي نحوس على الحليب. انا شربت في حق، غير بغيت نوري لكم. انا نمشي كوتريا في ليدل، هذه غير كي parce que قريبه عليا في ليدل. و انا نبغي تاع 1 litre et demi، 1 litre et demi، ماشي تاع 1 لتر. Voilà. Moi j'ai pris ça, j'ai pris de la peau, ça y est. Et la farine, j'ai pas pris la farine, imaginez. غادي ندير la farine. Bon, sur ce, je vous laisse. يبيعوا حتى الصوالح تاع التسياق. نسيقوا بهذا، تشوفوا، سيقوا به هذا تاع مليح، ما يعيكش. ها كيما هكا ما يعيكش. هما ما يكثروش الماء كيما حنايا، حنا عندنا mauvaise habitude نكثروا الماء كي نسيقوا، ماشي نقاوه. لا يقول لك نقاوه، انا تاني كنت كي نقيس كلشي ومن بعد ça sert à rien، c'est du gaspillage d'eau. Enfin هذا الموضوع من بعد نهضر عليه. ايا نخليكم حبوباتي، je vous laisse، je vais acheter la farine ونمشي نخلص، و à la prochaine fois. Voilà، ما تنساوش اللي ماشي abonné abonné، واللي و un joli commentaire. دوك ندير لكم la prochaine fois ميركادونا، vraiment ميركادونا تاع كاروليناس ولا تاع ال centre. غادي نمشي ونوري لكم parce que c'est plus intéressant في les prix، بصح حنا تاني كان صوالح les intéressants. Bon، انا نخليكم à la prochaine fois. ايا نخليكم à la prochaine fois ان شاء الله. Voilà.